السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. مرحبا فيكم في فيديو جديد كما عودتكم دائما. وصفة اليوم بما انه الحال بدا يبرد ورانا داخلين في فصل الشتاء، جبت لكم هذا المشروب تاع الشوكولاته الساخن ولا الهوت شوكولات كما يسموه باللغة الإنجليزية. وصفة جد سهلة. جبت لكم شحال من نوع، يعني النوع الأمريكي والإيطالي، وجبت لكم نوع سهل بزاف. نسحقوا هنايا كاس ونص تاع حليب والكاكاو والسكر. السكر نتوما والحلاوه على حسب ما تبغوا. كاس ونص هنا تاع حليب ما يعادل 4 لتر برك. زدت عليهم 2 مغارف كبار تاع كاكاو، يكون يعني ماشي محلى، ما فيش السكر، يكون مر. وهنا درت 2 مغارف وشويه برك تاع السكر، وانتوما وما تبغوا تنقصوا، تبغوا ديروها كيما هكا. انا هذاك النص تبغوا تقلعوه ديروا غير 2 مغارف ولا اقل، اللي ما يبغيش الحلاوه ولا ما يطيقلهاش. نخلطهم مليح هكا، كلشي بارد في بارد. من بعد نديهم فوق الغاز يغلو، يعني ماشي يغلو غير برك هكا حتى يذوب لنا هذاك السكر مع الكاكاو كاع. من بعد هنا زدت له شويه لافانيا قبل ما ندي فوق الغاز وخلطتهم مليح. انتم تنجموا ديروا عيدة تاع شيكولا ولا اي حاجه. خلطوهم وكيما قلت لكم نديهم فوق الغاز ومشي يغلو لنا، يعني غير هكا يحماو برك. كي تشوفوا هكا يتشكل لكم واحد الرغوه كيما هكا من الفوق، سي بون تقلعوها من فوق الغاز وتفرغوها في كاس. هذا اول نوع كان النوع الامريكي، يديروه لزاميريكا. شوفوا القوام تاعه كيف يجي خفيف. من بعد تبغوا تزيدوا له كريم شونتي من الفوق ولا مارشميلو، اي حاجه كانت عندكم متوفره، اضافات اللي بغيتوهم. انا خليته يبرد، من بعد درت له كريم شونتي من الفوق. شوفوا القوام تاعه هكا يجي خفيف، هما هكا يشربوه. روحوا النوع الثاني اللي هو النوع الايطالي، مشروب شوكولاته الايطالي اللي يديروه يجي شويه مختلف على هذا. نفس المكونات، يعني كاس ونص تاع حليب، 2 مغارف كبار تاع كاكاو ماشي معمرين، يكون غير هكا شويه، و2 مغارف وشويه برك تاع سكر. كما قلت لكم تبغوا تنقصوا من السكر، خاش من بعد غادي يزيد مع الشيكولا. هنا درت معاه مغرفه كبيره ماشي معمره تاع مايزينا وخلطتهم مليح. هذا الطعم يجي رائع، يعني الايطالي يجي شباب بزاف، يجي شويه ثقيل على الامريكي. نخلطهم هكا فوق الغاز، ما نخلوهمش حتى يغلو، غير نشوفوا القوام تاعه بدا يتقال نقلعوهم فوق النار. شوفوا كيفاه يجي القوام تاعه ثقيل شويه على الامريكي. سيبو هنايا نقلعوهم فوق الغاز ونفرغوه تاني في كاس. انا من بعد زدت له غير هكا 50 غرام تاع شيكولا، ولا نتوما تبغوا تزيدوا 100 غرام كيما بغيتو نتوما. انا درت غير 50 خاطر جاتني شويه حلوه، قلت ما بغيش نكتر، ديجا كنت دايره سكر. ونخلطوهم مليح بالحراره هذيك، بلا يعني من تكون فوق الغاز تذوب لنا. فرغوها تاني في كاس ونخلوها. شوفوا القوام تاعه كيف يجي شباب، وما هكا الايطاليان يشربوه كيما هاك. شو يجو مميز بالبزاف، يعني يجي رائع. شوفوا كيف يجي ثقيل، روعه. انا زدت لها غير مبشور شيكولا من الفوق، زوقته. انتوما كيما تبغوا تخلوه كيما هكا الساده كيما يقولوا، خلوه سامبل. روحوا ننتقلوا لاسهل واسرع النوع وقاعد تجبوا ديروه، اللي هو النوع الثالث. هنا استعملت الشيكولا طارتيني، اي نوع كان متوفر عندكم. درت معاهم كاس ونص تاع حليب ما يعادل 4 لتر كيما قلت لكم. درت عليهم 2 مغارف كبار تاع شيكولا طارتيني، شوكولاته تعطلي. خلطتهم بعد ما كنت طبعا دفيت الحليب، يعني الحليب يكون دافي باش الشيكولا هكا تذوب لنا. نخلطوهم مليح ونفرغوهم تاني في كاس. هادو هما الثلاث وصفات اللي بغيت نقدمها لكم. بما انه الحال راه بارد وقاعد نبغوا نشربوا حاجه دافيه، ولا تنجموا ديروها لولادكم اللي ما يبغوش يشربوا لكم القهوه. من يجوا هكا من ليكول يشربوا حاجه دافيه كيما هاك وتفرحوهم بيها. هذا شوفوا كي شكل رغوه من فوق، مام هذا اعطاني طعم شباب بزاف. هذه هي كانت وصفتنا لليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم ان شاء الله. اذا عجبكم فيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم وتعليق مشجع، واللي مشي مشتركين في القناه روحوا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد
في وصفة جديدة ان شاء الله. تهلاو بزاف في رواحكم، اترككم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم.